اش كاين السي عبد الرزاق؟ داكشي غادي مزيان. فاش نزلتي البارح لهاد البير كان فيه شي ما؟ غادي يكون ان شاء الله، الا تزادت فيه شي 10 متر ولا 12 غادي يكون خير ان شاء الله. شحال باقي ديال القادوس في الارض اللي مازال ما باينش؟ لا خلي اللي باينة واللي باقي في الارض من تحت، ما عرفتيش انت شحال هو فيه؟ 120. شحال تقريبا باقي؟ هذه اللي خارجه من المصاب. لا الاخر حيد، كنا حيدنا شحال هذا؟ هو فيه 120. 120. وديال الصوندا. الصوندا. شحال اللي باقي؟ تنسولك انت اللي نزلتي، شحال تقريبا هذيك 80 ولا شحال؟ دابا هذه اللي طالعه، هاد الجعاب هادو شحال فيهم ما حسبتيش؟ كانت واصله هي الارض؟ البومبا واصله البومبا. وتكون باقا قريب ما باقي. قريب؟ ما عرفتش شحال بالضبط ولكن قريب ما باقي. ها انتم كي كتشوفوا معايا هذا الراجل الباح نزلناه بال tournée، راه هو انا واحد الدري ونزلناه وقطع هذا القادوس لتحت بلا مون لتحت على بعد 80 متر، وها هو جبدو اللهم بارك، وها هو تيحيدو تيقطعو باش يخرج من البير. هاد الطريقة كيدير الله يرضي عليه، ما عندي ما نقول، مغامر كثر منا تا هو. ها انتم السي عبد الرزاق الرشوق راه معانا، الميكانيك ديالنا اللي غادي متبع معنا هادشي ديال البيار، وراه غادي ان شاء الله هادشي كلشي يكون مزيان ان شاء الله. هذا بير بالعاد، البير الاول اللي تحفر الفيرما كان الماء فيها على 53 56 كان الماء موجود. هاد الجعاب هادو كان عامرة ال goutte à goutte الاول، دروكا راه كاينه فيه 75 متر بليد ما كاينش، كاين واحد شوية في الغار ديال الصوندا، ولكن هاد القادوس ولا حبسو، احنا كنحيدو فيه باش ان شاء الله ينزلوا ليه الاشجار يزيدوا فيه واحد 10 متر ولا 12 متر، وراه ان شاء الله غادي يكون داكشي مزيان. الخبز راه ما ساهلش. الطريقة باش كيحيد هادشي المغاربة تا هما راه ما ساهلينش. موتور اللي عاطي الضوء. عندنا البير الاخر ولكن بغينا نعاونوا بهذا، البلاد كثيرة الماء قليل، كل بير يعطي شوية. هذا الثالث في البير اللي بغينا نخدمو دابا باش يمكن لنا نقضيو هادشي هذا. الضوء غالي انيلا والو. الله يحفظك اودي الرشوق، الله يحفظك، راك غتبان معنا في القناة ياك قابل، ما عندك مشكل. يلا امين. الطريقة نحيدو طرف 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 طرف. القادوس ديال الصوندا كانوا يشرقوه الهجاره، تيشرقوه باش يدخل الماء يخدمو. هذا راه في عمره 14 سنة هذا القادوس هو في الارض، ها هو غادي كيجبد فيه. اللهم بارك ونطلبوا من الله التيسير. حنا كنخدموا الله سبحانه وتعالى اللي غادي يكمل، حنا غنخدموا نديروا اللي علينا والله غادي يخلصنا على حوايج اخرى. الا ما ادعى معنا مول البلاد ولا ما خلصنا مول البلاد غادي يخلصنا الله سبحانه وتعالى، او هاد الشجر اللي كنعتقو، هاد الطيور اللي كنعتقو، هاد الخدامة اللي كيخدموا معنا. اي بلاد دخلت ليها خصها تكون فيها 10 الخدامة ولا 15 ياكلوا ويعطونا المنفعة، اللهم يسر. نتوما معايا باش تعرفوا البلاد اللي دخلت ليها خصها تخدم. بيرت انيلا تبقى ما كانش خدام صافي، قالوا ما فيهش الماء صافي السلام عليكم. جينا ليه دابا كنحيدو منه القادوس ديال الصوندا، كنطلعو نحيدوه باش نزيدو فيه واحد 10 متر ولا 12 متر هجير غيكون فيه الماء ان شاء الله، باش نعاونو نحيو هاد البلاد السعيدة. واللي كيتفرج معايا يشوف يعقل على الشاف ويعقل على البلاد كي كان، باش ما نقولوش اش نكذبو. الزيتون كان يابس وراه الحمد لله راه غادي كيتصاوب، الخدمة غادية كلشي غادي. عندنا البير الاول اللي كان في الفيرما كان محفورة بالصوندا في 120 متر، دروك غادي نحيدو القادوس ديال الصوندا تبعناه باليد العادي، خاصينو واحد 10 متر ولا 12 متر كما قلت لكم، وراه ان شاء الله غادي يكون مزيان. الخدمة. نعم، وهذا القادوس مربوط فيه ما كاينش اللي يحيدو، ولكن خص اللي يفكر وخص اللي يخدم وخص اللي يضرب تماره وخص اللي يكون يديه بحال ما هكا يخدم. ونطلبوا من الله التوفيق. الجعب حيدوا اللي كانوا حاصلين ليهم 3 سنين هذه، ما خدامين ما والو، بونبتهم بكلشي.